جاسوس وقع صك الخيانة ضد بلده مقابل $1000. تعمد هز سمعة الجيش بعد حرب 67، وتم إنقاذ عيلته من الموت بتبادل الأسرى الإسرائيليين. إبراهيم شاهين صاحب أكبر قضية للجاسوسية في فترة السبعينات، ولكن اتولد إبراهيم شاهين سنة 1929 بالعريش، وتعلم لحد الإعدادية. وقتها قدر يشتغل في الحسابات بمديرية العريش. وفي سنة 1954 قابل إبراهيم شاهين زوجته انشراح في فرح، وأعجب بيها وتقدم لخطوبتها واتجوزها. وأنجبت انشراح 3 أولاد، وهم نبيل ومحمد وعادل. وقرر إبراهيم إنه يبعت ولاده لعمهم في القاهرة علشان يتعلموا، وده بدل الحياة البدائية اللي هم بيعيشوها في العريش. وبعد كم شهر اتقبض على إبراهيم بتهمة الرشوة، وبيتسجن لمدة 3 شهور. وبعد كده حياته بتروح لمنعطف تاني خالص. وقبل ما نكمل حلقة النهاردة، ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. يلا بينا نكمل. بعد ما خرج إبراهيم من السجن عاش وقت صعب جدا، وما كانش قادر يجيب رغيف العيش في بيته. في نفس الوقت بتقوم حرب 67، وساعتها إسرائيل قدرت تسيطر بشكل كامل على سيناء، وما كانش حد بيدخل أو بيطلع من المحافظة إلا بتصريح من الحاكم العسكري الإسرائيلي. غير إن إسرائيل كانت بتسعى بكل جهدها إنها تجند أكبر عدد من سكان العريش في الوقت ده. وبسبب إن كان ممنوع السفر إلا بتصريح من اليهود، انهارت انشراح لأنها بقالها شهور مش قادرة تشوف أولادها بسبب الحصار. علشان كده بيقرر إبراهيم إنه يروح للحاكم العسكري في العريش علشان يترجاه وياخد تصريح ويقدر يسافر للقاهرة يشوف أولاده. وقتها قابل إبراهيم ضابط في الجيش الإسرائيلي اسمه أبو نعيم، اللي فضل يتكلم مع إبراهيم وعرف منه قصة حياته وظروفه الصعبة. وساعتها أبو نعيم ادى إبراهيم شوية تموين لبيته، ووعده إنه هيخلصوا التصريح في أسرع وقت ممكن. قدر أبو نعيم وقتها إنه يلعب على الوتر الحساس عند إبراهيم ويقرب منه، وطلب منه إنه يجي يقابله بحجة إنه يخلص التصريح. لحد ما أبو نعيم قال لإبراهيم في مرة: الحاكم العسكري يوافق يديك التصريح، لكن بشرط إنك تقول لنا أسعار الخضار والفواكه واللحوم في القاهرة، بما إن أخوك بيشتغل في الاستيراد والتصدير وكده. على طول بيوافق إبراهيم على طلب أبو نعيم، وقال له نصاً: دي حاجة بسيطة خالص، ولو عايز تعرف سعر السمك كمان أجيبهولك. ودي بتكون الشرارة الأولى اللي بيستشف منها إبراهيم شاهين نوايا أبو نعيم إيه بالظبط، وبينتقل لمنعطف تاني هيغير حياته كلياً. بعد فترة اتواصل ضابط في المخابرات الإسرائيلية اسمه أبو يعقوب مع إبراهيم، وطلب منه إنه يقول ليهم مكان الفدائيين اللي في العريش. وعلشان يزغلل عين إبراهيم أكتر اداله $200، وده كان مبلغ وقدره وقتها. وساعتها على طول إبراهيم بلغ أبو يعقوب بمكان الفدائيين، وخلصت المهمة لحد كده. ولما رجع إبراهيم البيت حكي لمراته كل حاجة، وكمان عطاها $200 اللي طارت بيهم طير. وساعتها سأل إبراهيم انشراح وقال لها: هو كده أنا ما بقاش جاسوس اليهود؟ وعلى طول ردت عليه انشراح وقالت ليه: لا طبعا، ما اليهود كده كده كانوا هيعرفوا مكانهم، ولو انت ما قلتش على مكانهم غيرك هيقول، واحنا أولادنا أولى بالفلوس دي. وده معناه إن انشراح ادت اللمبة الحمراء لإبراهيم علشان يكمل في طريق الخيانة اللي هيفضل ملازمه حتى بعد ما يموت، لدرجة إنها كانت بتطلب منه يوريها أي معلومات قبل ما يبعتها على إسرائيل علشان تراجع عليها، وأي معلومة مش مهمة بتمسحها وبتكتب اسمها في كل معلومة بيقدمها إبراهيم. وبكده تنضم انشراح هي كمان للموساد الإسرائيلي. وفي الناحية التانية أبو يعقوب بيبدأ يدرب إبراهيم على شغله الجديد، ولو اتكشف في القاهرة إزاي هيكون شكل الاستجواب معاه، وإزاي يقدر بكل سهولة يرد بردود ما تخليش أي حد يشك فيه. غير إنه اتعلم كمان إزاي يكتب بالحبر السري. وتقريبا إبراهيم استخدم كل ذكائه الباطن والظاهر، وقدر يخلص فترة التدريب في وقت صغير وبامتياز كمان. وقتها طلب أبو يعقوب من إبراهيم إنه ياخد مراته وينزل يستقر في القاهرة علشان يقدر يعرف كل المعلومات اللي هم يطلبوها منه. وبالفعل أخذ إبراهيم مراته ووصل للقاهرة وسكن في حي الأميرية، وده مكان شعبي ومحدش هيشك فيهم هناك، غير إن حي الأميرية مليان بتنوع السكاني، في اللي شغال في الجيش والدكتور والمهندس وغيره، وهيكون مكان مناسب جدا يقدروا يحصلوا منه على معلومات مهمة. وفعلا قدر إبراهيم وانشراح إنهم يجمعوا معلومات مهمة من المحيط اللي كانوا عايشين فيه. وفي آخر كل رسالة كان لازم يكتب إبراهيم كلمة تحيا إسرائيل العظمى. والواضح كده إنهم جندوا قلبه وضميره، وما كانش الموضوع بس مجرد رسائل بتتبعت للعدو مقابل الفلوس. وعلشان إبراهيم يبعد كل العيون عنه دلوقتي وفي المستقبل، قام فاتح محلات لبيع الملابس والأجهزة الكهربائية، وده كغطاء يعني علشان ما حدش يسأله من أين لك هذا. وبعد فترة بيطلب من إبراهيم وانشراح إنهم يسافروا على لبنان في رحلة تحت مسمى سفرية شغل.
ومن لبنان سافر الاتنين لروما، وهناك قابلوا واحد من الموساد الإسرائيلي ادالهم ساعتها باسبورين بأسماء يهودية، وكان باسم موسى عمر ودينا عمر. وسافر إبراهيم وانشراح لتل أبيب للمرة الأولى، والصراحة اليهود استقبلوهم استقبال ملوك، وقعدوا هناك في فيلا فخمة جدا. وقتها اتعلم إبراهيم الفرق بين الطيارات الحربية وشوية معلومات عن معدات الحرب، وكمان منحت إسرائيل لإبراهيم رتبة عقيد، وعلشان ما يزعلوش المدام ادوها رتبة ملازم أول. وفي عز وقت حرب الاستنزاف والشعب كله بيغري من الخسائر اللي سببتها إسرائيل لكل الدول العربية اللي شاركت في حرب 67، كان إبراهيم وانشراح بيصوروا كل المنشآت الهامة والمصانع وبيبعتوها لإسرائيل، واللي بدورها كانت ما بتتأخرش وتضربها حتى لو كانت في عمق البلد أو في مناطق سكنية مليانة بالناس. وفي حوار منسوب لعادل إبراهيم شاهين لمجلة معاريف الإسرائيلية، قال عادل نصاً إن أبوه وأمه ما سابوش مكان في مصر إلا وراحوه، وصلوا من اسكندرية لحد أسوان وصوروا كل المنشآت العسكرية اللي فيهم، وكانوا بياخدوا ولادهم معاهم علشان يكون ساتر وأكنها رحلة عائلية وكلام من ده يعني. وبسبب شغل انشراح العالي وتفانيها في خيانة بلدها، قدمت معلومات سنة 69 للموساد بتوضح فيها إن في رتبة كبيرة في الجيش هتزور الجبهة في القناة يوم 9 ديسمبر. وفعلا لما بيوصل الفريق عبد المنعم رياض بيحصل هجوم على خطة الجبهة، وبيترمي في المكان اللي فيه الفريق عبد المنعم رياض قنبلة، وللأسف بيستشهد عبد المنعم رياض، وبيبقى يوم استشهاده هو الاحتفال بيوم الشهيد كل سنة. وفي نفس الفترة قررت انشراح إنها تجند ولادها هم كمان، والصراحة إن كلهم كان عندهم جينات الخيانة. وعلشان اللعب يكون صح، أخذ إبراهيم وانشراح فيلا في مدينة نصر، وده علشان ولادهم يقدروا يختلطوا بولاد ضباط الجيش هناك ويقدروا يجيبوا معلومات أكتر. وفي يوم بيتعب إبراهيم وبيكونش قادر يسافر روما علشان يوصل المعلومات الجديدة لأبو يعقوب، وبتسافر مكانه انشراح وتوصل المعلومات المطلوبة. وبعد ما حكت لأبو يعقوب عن معاناتهم في مصر وإنهم عايشين في رعب، فاقترح عليها أبو يعقوب إنهم يخرجوا يسهروا شوية، وفضلوا يشربوا لحد ما انشراح غابت عن الوعي. ولما صحيت لقت نفسها مع أبو يعقوب في وضع منافي للأداب. وقتها قال لها أبو يعقوب: أنا عملت كده علشان أضمن ولائك لإسرائيل. هو ده مش سبب يا أبو يعقوب، بس ماشي هنعديها. المشكلة بقى إن انشراح عادت الموضوع أكتر من مرة، وتقريبا كده كانت بتأكد لأبو يعقوب ولا أهل إسرائيل. وتحولت الست انشراح من خيانة البلد لخيانة جوزها كمان. بتقوم حرب 73، وبيتفاجئ الجيش الإسرائيلي بهجوم الجيش المصري والسوري وتحطيم خط بارليف. وبعد سنة وتحديدا في إبريل 74 بتسافر انشراح وإبراهيم مع الولاد لتركيا. ولما بيوصلوا أنقرة بيتواصل أبو يعقوب بإبراهيم وطلب منه إنه يجي ليه في تل أبيب، وربنا يستر أبو يعقوب هيعمل فيه إيه، ما علينا. وقتها سافر إبراهيم من أنقرة لأثينا ومنها لتل أبيب، وحضر اجتماع لأكبر قيادات في الجيش الإسرائيلي، واللي حاولوا يعرفوا من إبراهيم إزاي ما عرفش وقت الحرب. وكان رد إبراهيم إن كل شيء كان طبيعي، حتى مجموعة كبيرة من ضباط الجيش كانوا طالعين للحج وما كانش فيه أي شيء مش طبيعي. وبعد اجتماع مطول عرضوا قادة الموساد على إبراهيم مكافأة ب1,000,000 دولار، وده لو قدر يعرف ميعاد الحرب التانية اللي هتشنها مصر على إسرائيل. ولتسهيل الأمور سلموا قادة الموساد لإبراهيم جهاز لاسلكي، وكان الجهاز ده في الوقت ده الأحدث في العالم، وده علشان يقدر يراسلهم بسهولة. وقتها خاف إبراهيم إنه يرجع بالجهاز على مصر، علشان كده وافق الموساد إنه يتولى قصة سفر الجهاز لمصر، وبعد كده يتسلموا إبراهيم. وفعلا في طريق إسماعيلية الصحراوي كان المكان المحدد لاستلام الجهاز، وبتروح انشراح وتستلمه. ولما بتوصل على البيت حاولت هي وإبراهيم إنهم يجربوا الجهاز ويرسلوا رسالة تجريبية للموساد، لكن بيتفاجئوا إن زرار التشغيل عطلان. وبتقرر انشراح بكل جراءة تسافر على تل أبيب لوحدها وتقابل أبو يعقوب، واللي فرح قوي بزيارتها وقال لها إنها ست قوية، وعمل لها حفلة كبيرة على شرفها كمان، وقام مزود ليها في مرتبها 1500 دولار في الشهر. أما الناحية التانية كان إبراهيم برضه بيحاول يجرب الجهاز، وإذ فجأة بتلقط المخابرات المصرية الرسائل عن طريق الجهاز العبقري اللي مصر أخدته من الاتحاد السوفيتي، وكان اسم الجهاز جهاز صائد الموجات. وعلى طول بيروح رجال المخابرات وبيقبضوا على إبراهيم شاهين وبحثوا جهاز الإرسال ونوت الشفرة. وحكت انشراح لحظة القبض عليها مع سمير صبري في برنامج النادي الدولي، وقالت: وبعد شهر كامل في إسرائيل رجعت لمصر عن طريق روما. وقتها ما كانش إبراهيم في انتظاري كالعادة، وافتكرت إن حصل له مشكلة. أول ما دخلت البيت بعدها بثواني رجالة المخابرات المصرية خبطوا على البيت وأخدوني معاهم. وبتكمل انشراح كلامها وبتقول: في لحظة القبض عليها قلت الحمد لله لإني ما كنتش مرتاح. اتحكم على إبراهيم وانشراح بالإعدام، وابنهم نبيل اتحكم عليه ب5 سنين. أما محمد وعادل فدخلوا الأحداث بسبب سنهم صغير. اتنفذ حكم الإعدام فعلا في إبراهيم يوم 12 يناير سنة 77.
أما انشراح فقدمت طلب التماس، وتاني يوم اتحكم عليها، وبعد 17 شهر أخدت البراءة وطلعت من السجن. الكلام ده حصل بعد ضغط رئيس الوزراء بتاع إسرائيل على الرئيس الراحل محمد أنور السادات علشان انشراح ما تتعدمش، وطلعت من السجن مقابل استرداد أسرى مصريين كانت تحت إيد الموساد الإسرائيلي. ولو رجعنا لمقابلة انشراح مع الفنان الراحل سمير صبري هنشوفها وهي بتقول أنا اتغيرت وقربت من ربنا وبصلي وكلام من ده. أهي نفس الست دي برضو هي اللي سافرت على إسرائيل، وهي وعيالها غيرت ديانتها لليهودية، وأول ما دخلت إسرائيل طلعت في إذاعة إسرائيل وقالت إنها فخورة بكل حاجة عملتها لإسرائيل. بس طبعا إسرائيل خلاص انشراح بقت بالنسبة ليهم ورقة واتحرقت، علشان كده خلوها تعيش في إسرائيل بدون أي مساعدات من ناحيتهم. وطبعا بعدها انشراح راحت واشتغلت في تنظيف الحمامات العمومية في حيفا، وفضلت انشراح أو زي ما كانوا بيقولوا ليها دينا في إسرائيل لسنة 85. حاولت تقدم أكتر من التماس إنها ترجع مصر، لكن طبعا محدش بص في طلبها أصلا، وماتت انشراح فاقدة هوية الدين والوطن. وبكده أقدر أقول لك حكاية إبراهيم شاهين وانشراح خلصت، بس حكاياتنا مش بتخلص. استنونا في حكاية جديدة. يلا سلام.